أسعد الله أوقاتكم سيداتي سادتي. إليكم آخر أخبار المغرب من كل أنحاء المملكة المغربية الشريفة على مدار الساعة. مع الحضور ديالكم مجددا لهذا الملف ديال إلياس المالكي هنا بالمحكمة الابتدائية القطب الجنحي الجديدة، اللي بغيت نأكد عليه هو أن الملف كان غادي يكون اليوم جاهز، ولكن الظروف الصحية ديال إلياس المالكي حالت الحضور ديالو. الجديد هو أن الأغلبية الساحقة المشتكين قدموا تنازلات ديالهم. كنتمناو من الله في الجلسة المقبلة القضية تكون جاهزة وهذا الشيء يتطبع بشكل نهائي، ونحبسوا هاد الأمور هذه اللي بدات كتخرج على المعقول والمعهود. من حق أي واحد يجي ويشتكي إذا كان متضررا، ولكن أن ينصب شخص أو هيئة نفسها أو نفسه باسم واحد القضية اللي هي كتشكل المشترك بين المغاربة، فهذا أمر غير معقول وغير مقبول. احنا مغاربة الحمد لله موحدين من طنجة للقويرة، عندنا قيم مشتركة، كلنا أمازيغ، ما كاينش فرق بين عربي وما بين هذا إلا بالتقوى. احنا الحمد لله الأمازيغية تهمنا كمغاربة، الحسانية تهمنا كمغاربة، الريفية تهمنا كمغاربة، يعني كل التعبيرات الثقافية واللغوية هي ملك للمغاربة جمعاء بدون استثناء. الملف رفعنا فيه في الصراح، تأجل اليوم الثلاثاء. أنا غادي نزور المالكي الآن بالسجن ونشوف شنو هما المستجدات الصحيه ديالو، ويكون ان شاء الله عندنا تواصل معكم. يهديهم ولدي، الله يهديهم، يحبسوا هذا العبث، هذا عبث، الله يهديهم. ما عرفتش ولدي انا غادي نمشي نزورو، لا حنا كنا جاهزين، ولكن الظروف الصحيه ديال الموكل ديالنا حالت دون ذلك. شكرا على اشتراككم في القناة، ولا تنسوا الضغط على الجرس. شكرا ومع السلامة.